ما قلتش عملنا به استقلال القضاء. يعرف سي محمد توا اي قاضي ينجم يحكم كما يحب. ما فماش شكون يحاسبه معناها. مش ماشي اقصى حريات في العالم. لا ريت قضاء مستقل. يكلمني محمد جمهور سيف فضحته باص. Personne توا n'ose donner instruction des juges. Qu'a-t-on fait de cette liberté؟ Rien, pour ne pas dire pire. اي الحكاية ذي نعرفها مليح سيد احمد، خاطر لا لا، بخلاف الحكاية ذي نعرفها خاطر عايشينها في الاعلام. انا كي نقارني وانتهي نشوف نقول معناها مال سياسي وفاسد والقربل، نشوفوا dossier Fillon و dossier نتاع ال Cour des comptes نتاع 2 مليارات، خاطش عنده تو هذا في بالك من اكتوبر. 3 سنين او لا. عامين واش. عامين واش. شوف réactivité de la justice française اللي عندها، واعيده رغم اللي برشا ناس برشا افتراءات، القضاء الفرنسي على طريق مجلس القضاء عنده اقل ضمانات ب 20 مرة من تونس. donc الفرق هي الناس. معناها القضاء التونسي مستقل اكثر من القضاء الفرنساوي. مستقل نظريا وفعليا، لكن الله غالب les juges on a failli grandement à notre mission. اي c'est un constat. توا جاو قضاة من فرنسا ومن من المغرب ومن الجزائر pourtant des grandes gueules، ومن لبنان، داخوا comment les juges tunisiens ont pu acquérir cette liberté de ton. Donc pour te dire بروتنا كيما نحب ونوقفوا السياسيين والاحزاب، qu'a-t-on fait؟ Rien, rien. وزيد ساعة ساعة تخرج احكام معناها قراوسطيه وتخرج هيك القضاة تدافع عليهم، كيما نتاع القروان، كيما نتاع البوسطه نتاع تونس. نتاع النفي في. نتاع النفي اللي غير مستوجب بالنص، ويخرجوا ويدافعوا. Donc s'il y a quelqu'un qui dans le rôle, et je finis, aurait pu être plus que déterminant, la justice, malheureusement, c'est le couac.